طبعا هو كل شيء فيه جانب حضاري، كل شيء. دقة عشائرية سلمية حضاري؟ الدقة العشائرية هي التنبيه. الدقة هي التنبيه للمقابل. تهديد يعني. لا، مو تهديد. إرهاب. تنبيه ولا إرهاب. الدقة تخويف. العشائرية تنبيه، لا. يعني شوفي، شنو تنبيه؟ إيه يعني انا اقول لك تنبيه شنو إيش راح التنبيه. تسوي انا بعدين؟ اقول لك شنو يعني شنو شنو راح التنبيه. تسوي بعدين؟ أنا- حتسويها دقة عشائرية ام لا. الطق؟ لا لا، اسمعي لي، الدقة العشائريه اعطيك هسه شنو هي. انا قصرت بحقك. انت اجبوريه من جبور. تروحين لعمامك جبور، تقولون يابا هذا محمد العقيلي تجاوز علي. شو يسوون؟ شو يسوون؟ يجون علي، يسوون طرف ثالث من المنطقه. يجون يهوسون ببابك؟ لا لا لا، يجون. لا، شو يسوون؟ لا، هذا طرف ثالث ما يجي يهوس الطرف الثالث، هذا الوسيط هذا. يدزوا لك إيه، هذا okay. اسمعيني. هاي okay. دخل ياخذ اكمل لك إياها. عطوه وما ادري شنو. إيه، هذا ياخذ، ما اخذ عطوه، ما نطوا عطوه وهو ما اخذ عطوه. شو يسوي؟ شو يسوي؟ العشيرة الثانية تجي تنبه تنبيه، يابا ترى احنا عشيره وان كرامتنا شلون وان تنبهه كان يعني؟ تنبهه. تهوس ببابه؟ هاي قد تكون تدق الباب. هاي تكون الاهازيج. يدزوا لهم صاروخ؟ شو يسوي يعني؟ هاي ما مقبوله. يرمي له طلقتين لا لا، بالباب. هاي الاطلاقات. شنو التنبيه؟ هاي التنبيه. هو التنبيه يختلف بينك التنبيه. وبين غيرك. شوفي، الاطلاقات الناريه. التنبيه اللي ما ايش راح يودي بعدين؟ okay. لا لا. تنبه، وبعدين شنو راح التنبيه يصير؟ يقعدون على تصير عركة بالشارع، يقعدون السبع على يطلع دم. ابساط السلام وابساط وإذا ما الستر. قعدوا؟ لا، يقعدون. واذا ما قعدوا؟ لازم يقعدون. واذا ما قعدوا؟ اكو اعراف عشائريه تجبرهم على القعده. واذا ما قعدوا؟ يروحون للقانون. تصير بال BKC. لا، ما تصير بال BKC، هاي بس بعد. هاي عند البعض، بس الاغلب لا. لان ما تصير الرجال عندهم. ما عنده احد. منو؟ الرجال ما عنده احد، ما يعترف بالعشيره، يقول لك ما راح اخبر والله ولا ولا واحد. اعترف بيها ولا ها أشتريها رحم الله معها. والديك. ما.